نشريش انا بيكانتو دارت العالم كامل، يجي يقول لي انا 200 عطوني 300، يدير لها طرف نيلو يباطيها شوية يقول لك انا عطوني 200. شكون يعطاك 200؟ فهمني انا اليوم شكون يعطاك 200؟ كش ما واحد اليوم اللي باع، ما كاينش اللي باع اليوم، ما كاينش اللي باع وما كاينش شاري. الناس كلها كيتفرج في بعضها، يقول لك انا السوق كاين البيع والشراء، كاينش البيع والشراء اليوم. انايا السوق اليوم هبط وماذا بيا يزيد يهبط، ونتمنى انا من الجماعة ما تشريش، يخلي يزيد يصبر شهر شهرين 3 شهور ولا غير يهبط. هذا ما راح نقول خويا.